السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. بالنسبه للفيديو ديال اليوم جيت كتتم الدرس اولا المراجعه ديال لا بوط ميرفي. ان شاء الله غادي نهضروا اليوم ولا غادي نشوفوا لي شابيتر، لي 12 شابيتر ديال لا بوط ميرفي، وكل شابيتر فيهم غادي نعطيو فيه لي زيفينمون اللي وقعوا ولا الاحداث اللي وقعوا لي بلو امبورطون. غادي نشوفوا الاحداث المهمه، ما غاديش نطرقوا لداكشي لي سكوندير، حيت هادشي غادي ان شاء الله غادي يفيدكم في لا سيتوياسيون دو باساج اللي كتعطيكم كوم كيستيون اوبليغاتوار في لي كيستيون ديال ليتود دو تكست. كيف ما كنعرفوا ديجا وكيف ما سبقت ليا وقلت لكم في واحد الفيديو انه لي سيزون ديال اللي دارت فيها ليستوار ديال لا بوط ميرفي دارت في 3 سيزون اللي هما ليفير لو برانطون اي ليتي. دارت ليستوار ديالنا تقريبا في 9 شهور، في 9 موا، تقريبا عام. المهم كتقسم على 3 سيزون، ليفير لو برانطون اي ليتي. هاد لي 3 سيزون كل سيزون منهم عندنا فيهم دي شابيتر كيتكلم لينا فيهم لو ناراتور سيدي محمد. كل سيزون كتفوكاليزي ولا كتكون كتدور كل كاينين بزاف ديال الاحداث، ومن بين دوك الاحداث كل مثلا 3 الاحداث او 4 الاحداث كيكونوا واقعين في واحد لا سيزون بريسيز. حنا غادي نشوفوا مثلا ليفر فيها 3 شابيتر، عندنا 3 شابيتر الاولانيين كيكونوا في لا سيزون ديال ليفر. من بعد شابيتر 4 و5 و6 و7 كيدوروا الاحداث ديالهم في لو برانطون، و لي 5 شابيتر اللي بقاو يعني 8 و9 و10 و11 و12 كيدوروا الاحداث ديالهم في ليتي. دابا غادي نشوفوا لي شابيتر كل واحد وعلاش كيتكلم. مثلا ندوزو لو شابيتر بروميير. البروميير شابيتر الاحداث اللي واقعين فيه عندنا لا ديسكريبسيون دو دار الشوافه، عندنا لا ديسبوت اونتر رحمه الى زبيده. هادو هما الاحداث اللي وقعوا في لو شابيتر كامل. ضروري انكم بيان سور مزيان الا كنتو قارين لوبراج وقارين لي شابيتر كاملين، ولكن حنا كنحاولوا ما امكن نعطيوكم لي سين اللي ديجا غادي يعاونوكم واللي هما مهمين في كل شابيتر. يعني شابيتر واحد كاملو كيدوروا الاحداث ديالو اونتر اول حاجه لا ديسكريبسيون ديال دار الشوافه، حيت في الاول كيوصف لنا سيدي محمد دار الشوافه كيفاش دايره، ديجا درت لكم فيديو عليها على لي زيطاج وكل طاج وشكون يساكن فيه. والحدث الثاني هي لا ديسبوت اونتر لاله زبيده، لاله رحمه عفوا، اي لاله زبيده. لا ديسكريبسيون كاول حدث، لا ديسكريبسيون دو دار الشوافه هذه اول حاجه. puis la dispute entre Rahma et Zoubida. Zoubida la mère ديال le narrateur. ندوزو دابا chapitre numéro 2. Le deuxième chapitre, après le Msid, Lalla Zoubida reçoit la visite de Lalla Aïcha qui va les accompagner à Sidi Ali Boughal. جا واحد لا فيزيت للا زبيده من طرف لاله عيشه صاحبتها، واللي اقترحت عليها انها تمشي معها لسيدي علي بوغال. هذا هو الحدث المهم اللي وقع في شابيتر نيميرو 2. لاله زبيده reçoit la visite de Lalla Aïcha qui va l'accompagner à Sidi Ali Boughal. هذا ما كان بالنسبه لشابيتر نيميرو 2. كيف ما شفتوا كنعطيكم فقط الامور اللي واضحين واللي ضروريين. troisième chapitre فاطمه البزيويه
acheter une lampe à pétrole. La disparition de Zineb et l'organisation d'un repas pour célébrer de son retour. قالك سيدي فاطمة البزيوية شرات واحد لا لامب بترول. هذا الحدث الاول. الحدث الثاني لا ديسباريسيون ديال زينب تودرات، زينب بنت رحمه. ابري الحدث الثالث الاورغانيزاسيون دان روبا، ماماها وجدت واحد بحال نقولوا صدقه على حساب ان البنت ديالها رجعت بور سيليبري دو سون روتور. فاطمه البزيويه a acheté une lampe à pétrole. هذا الحدث الأول. الحدث الثاني la disparition de Zineb. الحدث الثالث l'organisation d'un repas pour célébrer باش يحتفلوا de son retour, le retour de Zineb. هذا ما كان بالنسبة les premiers trois les trois chapitres premiers اللي كيدور الاحداث ديالهم في لا سيزون ديال ليفر. المهم وقفوا لا فيديو حتى تنقلوهم، وانا دابا غادي ندوزو لي زوطر شابيتر اللي كيدور الاحداث ديالهم في لو برانطون. بالنسبه للشابيتر 4 عندنا لا ديسبوت entre مولاي العربي et son associé عبد القادر. لا ديسبوت entre مولاي العربي et son associé عبد القادر. هذه بالنسبة للحدث اللي وقع في شابيتر رقم 4. بالنسبة للشابيتر رقم 5 l'annonce des préparations de عاشوراء أمسيد. هذاك أول حدث بداو كيانونسيو البريباراسيون ديال الحفلة ديال عاشوراء في المسيد. l'annonce de préparation de عاشوراء أمسيد. هذيك أول حدث. ثاني حدث la mort de سيدي حمد بن طه لو كوافور. la mort هذا personnage secondaire. la mort de سيدي حمد بن طه لو كوافور. دابا ندوزو للشابيتر نيميرو 6. بالنسبة لشابيتر نيميرو 6 فيه لو نيتواياج دو مسجد et l'achat des nouveaux vêtements et des jouets et se coiffer. هنايا بداو كينيطوايو المسجد على قبل صافي قرب الحال انه يحتفلوا بالعاشوراء، وشرا سيدي محمد حوايج جدادين كيفرحان بهم حوايج جدادين ودي جوي، وغادي يمشي عند الحلاق باش يحسن. le nettoyage du مسجد et l'achat
des nouveaux vêtements et des jouets et se coiffer. هذا بالنسبه للاحداث اللي وقعوا في لو شابيتر نيميرو 6. حنا مازالين دابا في لو برانطون، بقى لنا لو شابيتر نيميرو 7 غادي نكتبو لكم هنا. جيسبر يكون كيبان لكم. الوغ في شابيتر نيميرو 7 هو اللي كتكون فيه لا سيليبراسيون ديال عاشوراء. هذا هو كيكون شويه مهم هذا لو شابيتر. لا سيليبراسيون ديال عاشوراء، لو بونور دو سيدي محمد اي تو لي فام، كلشي فرحان وكلشي عاجبو الحال بعاشوراء. لا سيليبراسيون de عاشوراء، le bonheur de Sidi Mohamed et de tous les femmes. ديجا كيبان لكم صافي. هذا ما كان بالنسبه للاحداث ولا لي شابيتر اللي كيتمركزوا اولا كيدوروا في لا سيزون ديال لو برانطون. لا ديسبوت ديال مولاي العربي مع الشريك ديالو عبد القادر، لانونس ديال لي بريباراسيون ديال عاشوراء في سيدي في المسيد، ولا مور ديال احمد بن طاهر لو كوافور. سيزيام شابيتر نيتواياج ديال المسيد ولا شا ديال لي نوفو vêtements ou les jouets et se coiffer. Et le 7e chapitre, c'est la célébration de Ashura, le bonheur de Sidi Mohamed ou de tous les femmes. D'abord, on va les derniers 5 chapitres qui sont le temps de l'été. D'abord, on s'en sait. Alors, بالنسبة le 8e chapitre numéro 8, on a le combat entre le père Abdeslam et le vendeur des bijoux. Abdeslam اللي هو الأب ديال سيدي محمد تخاصم مع بائع ديال المجوهرات. Le combat entre le père Abdeslam et le vendeur des bijoux. Et maintenant le remariage de Moulay el-Arbi. Donc je j'en encore في نفس الشابيتر le remariage de مولاي العربي. مولاي العربي رجع مزوج لاله عيشه، لاله عيشه، ودابا عاود تزوج بواحد السيده اخرى. Alors le chapitre numéro 9, le père à perdre son capital et l'annonce de son voyage. مولاي عبدالسلام ولا البير عبدالسلام فقد الكابيتال ديالو، فقد راس المال ديالو، قرر انه يمشي يسافر لواحد البلاصه اخرى ولا في لي ريجيون ديال فاس باش يعاود يخدم. لو بير a perdu son capital et l'annonce de son voyage. annonce انه غادي يمشي يسافر.
الحدث الثاني اللي هو لا فيزيت ديال لاله عيشه بوغ الي فيزيتي سيدي العرافي. لاله عيشه جات لعند الام ديال سيدي محمد اللي هي زبيده وقالت لها نمشيو عند سيدي العرافي. لا فيزيت de لاله عيشه pour aller visiter سيدي العرافي. chapitre numéro 10. chapitre numéro 10 عندنا la consultation de سيدي العرافي par زبيدة إلى العيشة et سيدي محمد. ديجا شفنا في الشابيتر 9 انهم غادي يمشيو يفيزيتيو سيدي العرافي، وفي شابيتر 10 انهم مشاو لعندهم سيدي محمد بداو معاهم لونفون. لا كونسلطاسيون يعني الاحداث متتابعه. لا كونسلطاسيون دو سيدي العرافي par زبيدة إلى العيشة et l'enfant bien sûr سيدي محمد. هذا فيما يخص شابيتر نيميرو 10. بقى لينا شابيتر نيميرو 11 و 12. شابيتر نيميرو 11 عندنا لا ديسبوت اونتر مولاي العربي اي سا نوفيل ايبو. مولاي العربي اللي قلنا دار لو مارياج في الشابيتر نيميرو 8، تزوج بواحد السيده اخرى. هنايا غادي يتخاصموا هو وياه، غادي يبدا بزبويه. لا ديسبوت اونتر مولاي العربي et sa nouvelle époux. Sa nouvelle épouse. Et بالنسبة chapitre numéro 12 عندنا فيه النهاية واللي كينتهي بها لوفراج اللي هو لو روتور ديال لو بير Abslam et le retour de Moulay العربي. Le retour de Moulay العربي على العيشة بيان ايفيدامون. هادشي اللي كاين بالنسبه ل 12 شابيتر ديال لا بواط ميرفي. حاولت ما امكن نعطيكم غير لي شابيتر اللي مهمين، زعما لي الاحداث اللي مهمين في كل شابيتر. هادو غادي يعاونوكم بيان سور الا حفظتوهم ولا عقلتوا عليهم، غادي يعاونوكم في لا سيتوياسيون ديال لو باساج اللي غادي ندير معكم في نوتر فيديو ان شاء الله. كنتمنى انكم ديروا كابتور ديكران وتسجلوهم، وكنتمنى تكونوا استفدتوا بيان سور من الفيديو ديال اليوم. كنتمنى تنال اعجابكم وتكون خفيفه عليكم. الا فهمتوا ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي توجور في لي كومونتير، بارطاجيو لا فيديو توجور مع صحابكم، وتابونوا الا كنتم مازالين جداد، وفعلوا الجرس، وتهلاو في راسكم. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.